بسم الله الرحمن الرحيم. اهلا وسهلا بكم في قناة كل يوم بداية جديدة. والنهاردة معانا فيديو جديد في المطبخ. معانا محشي الممبار او العصبان او مش عارفة بيقولوا ايه عليه تاني في الدول العربية، اللي هو امعاء الذبيحة، البقرة او الجاموسة او الخروف، الامعاء بتاعته. احنا عندنا في مصر بنسميه الممبار. ده حوالي كيلو الا ربع ممبار. طبعا انا غسلاه وقلباه ومنضفاه كويس جدا ونقعاه في ميه وملح وخل ودقيق، وغسلاه تاني ونقعاه تاني في ميه وخل وشويه ملح. وبعد كده بشطفه وبصفيه وبخليه يبقى جاهز كده على الحشو. بقطعه حتت بالحجم ده او ممكن اكبر شوية على حسب ما كل واحد بيحب. هو كيلو الممبار بياخد كيلو رز، وبياخد حوالي نص كيلو طماطم مبشورة، ونص كيلو بصل مبشور، وحزمة شبت وحزمة بقدونس وحزمة كزبرة متقطعين رفيع، ونص كوباية زيت، ومعلقة زبدة متسيحة شوية طرية، واربع معالق صلصة من اللي هي المعلبة، وعندي حوالي معلقتين كبار ملح، معلقة فلفل اسود، معلقة بهارات ومعاها رشة زنجبيل، ومعلقة نعناع مجفف. دي كده المقادير بتاعتنا. بس الحقيقة ده مش كيلو ممبار، ده حوالي كيلو الا ربع. ليه؟ لان انا كنت جايبة 2 كيلو ممبار وقسمتهم على 3 اكياس، فتقريبا ده كيلو الا ربع ممبار. فحطيت عليه حوالي برضو كيلو الا ربع رز، لان الكيلو الرز 6 كوبايات رز، دول 5 كوبايات. وتقريبا برضو اقل من نص كيلو طماطم واقل من نص كيلو بصل، بس نفس مقدار الخضرة والملح والزيت والزبدة. فهنبتدي بسم الله الرحمن الرحيم. هنحط اول حاجة على الرز البصل المفروم كده. وطالما حطينا البصل يبقى ننزل بالتوابل بتاعتنا. بنزل بيها كلها كده وبقلب شوية. بعد كده هنزل بالطماطم المبشورة، وانا بقول لكم مبشوره مش معصوره في الخلاط، علشان انا مش عايزاها تبقى سايله، يعني مش عايزاها تبقى فيها ميه كتير. وعلى فكره في ناس بتعمل المحشي بتسبك له البصله والطماطم، بس انا الحقيقه بحب اعمله ني في ني. انا دي خلطه المحشي بتاعتي بتاعت اي نوع محشي، يعني محشي كرنب، محشي ورق عنب، محشي بتنجان، فلفل، كوسه، طماطم، اي نوع من انواع المحشي، هي دي خلطه المحشي بتاعتي. بعد كده بنزل الخضره كلها وبقلب برضو. الحقيقه انا بقلب كده بس تقليب بسيط بالسباتيولا، بس بعد كده انا هقلب بايدي بقى. انا لابسه جوانتي هقلب بايدي، لان بصراحه التقليب كده مش، لا انا بحب اقلب بايدي علشان ادخل كل المكونات في بعضها. هنزل بمعلقه الزبده، معلقه واحده بس على اساس بتديله طعم جوه الحشوه. وهنزل بنص كوبايه الزيت، ده زيت ذره كده، واقلب برضو. بصوا في رز لسه تحت ما وصلتلوش الخلطه، لما اعمل بايدي بقى هوصل له كله الخلطه. واخد 4 معالق صلصه كبار، 1 2 3 4 تقريبا، يعني اللي عايز يزود طبعا بيزود. لو لقيتي لونها لسه فاتح بعد ما بتقلبيها كويس بتحطي كمان معلقتين صلصة او معلقة على حسب بقى الرغبة، يعني لون الخلطة ده بيرجع لايه، لذوقك.
انا كده السباتيولا خلاص ملهاش معايا لزوم، فهبتدي اعمل بايدي، هبتدي اخلطه بايدي كويس جدا. شايفين الطريقه؟ ليه بحب ادخل كل المكونات، بجيب من تحت لفوق كده، ادخل كل المكونات في بعضها، اجيب من تحت على فوق. بصوا لسه في رز ابيض تحت اهو مش واصل له كل الخلطه، اجيب من تحت لفوق كده، من تحت لفوق. تمام، هقلبه كويس جدا وهرجع لكم تاني. كده خلاص انا قلبت الخلطه كويس جدا و سبتها هديت شويه عشان كل حاجه تشرب من بعضها. وهبتدي اخد الممبار، ببقى مجهزه صينيه كده علشان اللي احشيه احطه هنا، وحاطه حله على النار فيها ميه ومستنياها تغلي عبال ما اكون حشيت الممبار، وحاطه فيها ملح وفلفل بس. وهبتدي احشي الممبار. بصوا احنا بنمسكه كده كده، وببتدي اعمل كده وازق، مش عارفه انتوا شايفين في الكاميرا ولا لا، وابتدي ازق الرز كده جواه. طبعا احنا مش بنملاه على الاخر، احنا بندخل الرز وبنخليه يبقى هبططه. يعني هوريكم دلوقتي انا هعمله ازاي. بمشي الرز فيه كده اهو، كده كده كده، وابطط، يعني امشي كده وابطط. محتاجه ادخل شويه رز كمان من هنا اهو، بزق بصبعي كده، الرز بيدخل على طول بسهوله، مفيش اي حاجه. انا كنت فاكره ان محشي الممبار ده فيه مشكله وانه صعب وان انا عمري ما هعرف اعمله والكلام ده. بصوا كده اهو، بشيل اي زيادات من الناحيتين، ولازم يكون مبطط كده عشان لما الرز يستوي ويتنفخ الممبار ما يتقطعش ولا يتفرقع مني. ودايما بيبقى فيه حته فاضيه من هنا وحته فاضيه من هنا، عشان اول ما ينزل في الميه المغليه يكون يقفل على طول. هعمل واحده كمان قدامكم، وبعد كده انا هكمل بقيه الكميه، اخلص حشو بقيه الكميه. بصوا اهو، بمسكها كده وبزق كده بفتحها كويس وبزق كده الرز اهو، شايفين؟ بزق، بمسكها كده وازق الرز كده، يعني بحطها كده فوق الرز اهو، وازق كده الرز جواه، وابتدي انزل الرز وبططه جوه الممبار، جوه الحته بتاعته، بحيث ان هو يبقى مبطط كده. هو محتاج شويه رز كمان، حبه صغيرين كده. طبعا هو طبعا جواه ملح، بس لازم بحط برضو في الميه شويه ملح. في ناس بتحط ميه بس، وفي ناس بتزود معلقه صلصه في الميه. انا بصراحه كنت بحط معلقه الصلصه دي في الميه قبل كده، بس بعد كده بطلت احطها اهو. بصوا مبطط ازاي، بصوا حجمه اهو. بطلت احط معلقه الصلصه دي في الميه علشان هو نفسه بينزل من الصلصه ومن الطماطم اللي هو بيبقى فيها. انا دلوقتي هكمل بقيه الخلطه، هكمل بقيه حشو الممبار وهرجع لكم عشان اوريكم هنسويه ازاي. دلوقتي انا خلاص خلصت حشو الممبار كله اهو، طلعوا حوالي 30 قطعه. والميه هي اللي انا قلت لكم عليها بتغلي على النار، بتغلي كويس جدا، فيها ملح وفلفل اسود. وهبتدي انزل كده، امسكها كده من الطرفين وانزل واحده واحده كده، وما نزلش كله مع بعضه علشان الميه ما تبردش. انا عايزاه اول ما بينزل في الميه بيقفل الجنبين، بيقفلوا. اتاكد كده ان الميه رجعت تغلي تاني، انزل اللي بعد كده، وهكذا ابتدي انزل كله وهي الميه بتغلي. لازم تكون الميه بتغلي، لان هو ما بيقفلش غير لما الميه تكون سخنه جدا. بصوا انا اشوف الحته اللي فيها ميه بتغلي كده واروح مسقطه فيها الممبار. انزل كله معاكم اهو. واحنا بعد كده بعد ما بيستوي انا بسيبه حوالي من نص ساعه، ساعه الا ربع يغلي. وبين كل مره والتانيه باجي بالمعلقه الخشب كده اقلب بشويش عشان ما يلزقش تحت، مع ان الحله تيفال يعني، بس برضو انا بخاف.
ومش بيبقى على نار عالية قوي، بخليه على نار متوسطة علشان ما يتبهدلش ويفرقع مني. بس هو ان شاء الله ما بيفرقعش طالما ان انتي مش حاشياه جامد ومبططاه كده زي ما احنا متفقين. لو تلاحظوا انا مش بنزل كله ورا بعضه علشان المية بدأت تبطل غليان، فانا بستنى لما تغلي واستنى اشوف الحتة دي اللي بتغلي انزل فيها. بعد ما بسيبه نص ساعة لساعة الا ربع على النار، بطلع واحدة على طبق وببتدي اختبرها اشوفها استوت ولا لا. يعني الجلدة بتاعتها بتتقطع كويس والرز مستوي وطري وكويس ولا لا. لو لقيتها خلاص اوكي بطفي النار وبطلع على طول الممبار. ما ينفعش ان انا اطفي النار واسيبه في المية لما تهدى، لا لازم اطلعه على طول، لان انا لو سبته لما تهدى المية بيتهري وبيفرقع مني الممبار. بطلعه بعد كده على مصفى عشان يصفي المية بتاعته، او على طبق عليه مناديل يشرب المية. بس في الغالب انا بطلعه على مصفى احسن، مصفى وتحتيها طبق عشان ينزل كل الشوربة الزيادة اللي جواه. وبسيبه يهدى شوية، وببتدي بعد كده اجيب طاسة احط فيها معلقة زبدة او معلقتين زبدة مع شوية زيت. يعني مش بيبقى زيت غزير او زيت عميق، بحط شوية زيت وشوية زبدة على حسب الكمية اللي انت هتقليها. طبعا ممكن ما تقليش كل الكمية ديت، تكون كبيرة عليكي، مثلا تكونوا انتوا فردين او حاجة. ممكن تقلي اللي على قدك، والباقي بتسيبيه يبرد خالص وبتحطيه في طبق فل او في كيس وبتحطيه في الفريزر. لو طبق فل وبتغطيه بالاسترتش وبتحطيه في الفريزر او في الديب فريزر لحد ما تيجي تحتاجيه بعد كده. وانا دلوقتي الحقيقه النهارده هعمل كده لاني مش هقليه. انا دلوقتي بجهزه، احنا بالليل، وبجهزه علشان بحشيه واسلقه واسيبه يبرد واشيله في الفريزر علشان استخدمه في يوم تاني بعد كده. لكن النهارده الحقيقه مش هقليه النهارده، يعني مش هقليه معاكم، انا بس هقول لكم ان هو بتقليه عادي كانك بتقلي اي حاجه. يعني بتحمريه على الوشين وبيبقى جميل جدا، وبيطلع على ورق مناديل واللي هي مناديل المطبخ، وبيتاكل بقى سخن وبالهنا والشفا. ويا رب تجربوه علشان تدعولي. ويعني انا حابه ان انا اقول لكم ان الوصفه سهله جدا، انت بس متخيله ان انت مش هتقدري تعمليه. ممبار، يا انا اعمل ممبار؟ على فكره انا كنت كده في الاول، كنت بقعد اقول كده لنفسي لما حد يقول لي عملتي ممبار قبل كده، اقول لهم ممبار ازاي؟ يعني انا اعمل ممبار يعني ازاي؟ لا ده صعب عليا، انا ما اعرفش اعمله. لا طلع لما واحده يعني حبيبتي حكت لي عليه وعلمتني ان انا ازاي اعمله، طلع مفيش اسهل من كده. بالعكس انا بستسهل حشو الممبار عن حشو البتنجان والورق العنب والكرنب والحاجات دي، لان حشوه سهل جدا وما بياخدش اي وقت. شوفوا كده اهو خلاص نزلت كل الكميه. ابتدي ان انا احركها بمعلقه خشب كده زي ما بقول لكم، تحريك بسيط. بصوا قفل ازاي، عايزاكم تشوفوا. بس هو اتقفل على طول اول ما نزل في الميه، سخنه قوي مش قادره امسكها اهو. بصوا بيقفل من الجنبين على طول وبيمنع ان الرز ان هو ايه ينزل من الجنبين. عايزه اوريكم كمان واحده اهي، بصوا قفل على طول من الناحيتين، يروح ضامن كده وقافل. ده من ايه؟ نتيجه الميه ايه السخنه. انا هسيبه كده حوالي 5 دقايق او 10 دقايق على نار عاليه، وبعدين هبتدي ان انا ايه اخلي النار هاديه متوسطه بحيث ان هو يستوي كويس وما يفرقعش مني. هسيبه اول 5 دقايق او 10 دقايق يغلي جامد على نار عاليه، بعد كده هوطي بقيه الوقت. وزي ما قلت لكم باجي بعد نص ساعه او ساعه الا ربع وبطلع واحده على طبق اسيبها تبرد شويه وابتدي ادوقها. لو لقيتها تمام واستوت خلاص بطفي واشيله على طول. انا دلوقتي هسيبه لحد ما يتم سواه، وهوريكم وانا بشيله من الميه وبصفيه، واقول لكم بعد كده هشيله ازاي في الفريزر.
ودلوقتي الممبار خلاص استوى وانا دقته واستوى، وهبتدي اطلعه بقى من المية بتاعته على المصفى كده. طلع واحدة واحدة بالراحة علشان ما يتبهدلش. طبعا بنحط تحت المصفى طبق علشان اي سوائل زيادة تنزل منه، وبنسيبه يبرد خالص في المصفى. وبعد كده بنشيله في اطباق فل، بنرصه كده في اطباق فل، وبنغطيه بالاسترتش وبنحطه في الفريزر. بنحط كل طبق العدد اللي فيه على قد الاكله اللي احنا هناكلها، علشان ما ينفعش نطلعه نفكه ونجمده ونفكه ونجمده والكلام ده. فانا دلوقتي هطلعه كله وهرجع لكم تاني. كده انا طلعت كل الممبار هنا اهو في المصفى، وهسيبه بقى. يبقى شايفين الدخان جامد قوي. طبعا الحله بسيبها لما تبرد خالص وبعدين بغسلها. والممبار بسيبه يهدى وهعبيه في الاطباق الفل واحطه في الفريزر. طبعا انت لو انت هتعمليه وتاكليه على طول بتسيبيه يهدى شويه، وبتحطي الطاسه زي ما قلتلك فيها زيت وسمنه او زبده، وبتحمريه وبتطلعيه على مناديل مطبخ وبالهنا والشفا. طبعا لو بتحطي ملح بقى ولا فلفل ولا اي حاجه تاني، لان هو كله توابله كلها فيه، وبألف هنا وشفا. طبعا الممبار ممكن يتعمل جنبه كوارع وفتة كوارع، ممكن يتعمل جنبه محاشي تانية زي ورق العنب او الكرنب او البتنجان او الفلفل، وممكن يتاكل لوحده مفيش مشكلة. ممكن تعملي جنبه لو مش عايزاه لوحده، تعملي جنبه فراخ مشوية او فراخ في الفرن، تعملي جنبه لحمة بالطماطم وبالتومة وكده. يعني اي حاجة ممكن تتعمل جنبه بتبقى وجبة متكاملة. ممكن جنبه شوية مخلل او شوية سلطة خضراء، بيبقى الطعم جنين. انا دلوقتي هسيبه يهدى واعبيه في الاطباق الفل واوريهولكم. وده كان الممبار اهو بعد ما حطيته في الاطباق الفل اهو. انا عملته على طبقين على قدنا، على كل طبق على قد اكله، لان زي ما قلت لكم ممكن بنعمل جنبه فراخ او محاشي تانية او اي حاجه او لحمه بالطماطم. فانا عبيته على طبقين كده زي ما انتم شايفين. طبعا زي ما قلت لكم انتم ممكن تحمروه وتاكلوه على طول. يا رب اتمنى ان يكون الفيديو عجبكم وتكونوا استفدتوا منه. ما تنسوش اللايك والشير والسبسكرايب لو انت او انتي اول مرة بتشوفوا القناة. وطبعا الكومنتس بتاعتكم انا بستناها، واشوفكم على خير، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.